بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. كنا تحدثنا في شأن الأخوة في الله تبارك وتعالى، وإن من أعلى درجات الإيمان الحب في الله والبغض في الله. والحب في الله كما بينا لا يوجد في أي مكان، وإنما يوجد على موائد الأولياء والعلماء العاملين المخلصين. وبالتالي يمكن أن نقول إننا اليوم نعيش أزمة مريعة تتمثل في فقدان الأخ في الله. تدرون لماذا؟ الجواب بسيط سهل جدا. نحن نبحث عن الأخ في الله كمن يريد أن يشتري الجوهر من عند باعة الحجر. الذين يبيعون الأحجار لا يبيعون الجواهر، والذين يبيعون التراب والرمل لا يبيعون اللؤلؤ والياقوت. إذا أردت سلعة سعيت إلى مصدرها، وإذا أردت الأخ في الله، الأخ الحقيقي في الله، فينبغي أن تبحث عنه في المصادر التي يوجد فيها، وهي فقط مصدر واحد: موائد أولياء الله تعالى فقط. هذا الأخ في الله إذا أخذته وتعرفت به على هذه الموائد، انظر كم ستحصد منه نتائج في أمر دينك ودنياك وآخرتك. إذا جالسته ذكرك بالله تعالى، وإذا غبت عنه كان أيضا مدافعا عنك أمام أولئك الذين ربما يغتابونك أو يحاولون إيذاءك. ولذلك قيل: لا تصحب إلا من ينهضك حاله أو يذكرك بالله مقاله. هذا الذي إذا صحبته نفعك. لكن نعود فنقول: أين نجد هذا الإنسان؟ طالب الجامعة يظن أنه إذا تعرف بصديق له في الجامعة اكتفى بذلك. نقول له: يا أخي، هذا صديق، هذا زميل، هذا صاحب، هذا رفيق، هذا كذا، هذا ليس أخا في الله. الأخ في الله قال فيهم الله سبحانه وتعالى في كل أنواع العلاقات الإنسانية، واستثنى منها علاقة الأخوة في الله. قال: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يوم القيامة المتقي يعني الأخ في الله هو الذي ينفعك كما كان ينفعك في الدنيا. أما أولئك الصاحب والصديق والزميل والكذا كلهم، لست أنا الذي أقول، رب العزة العلام بالقلوب وعلام الغيوب قال: الأخلاء يومئذ. الأخلاء جملة اسمية تفيد معنى التوكيد. نعم يا رب، ما شأنهم؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أنت تريد أخا في الله، أنت تبحث عن صاحب، أنت لا تبحث عن تقي. وأنت يا أختاه تبحثين عن صاحبة، عن صديقة، لا تبحثين عن أخت تقية نقية تخاف الله تبارك وتعالى. لذلك شبابنا وشاباتنا يعيشون في أزمة مريعة من فقدان الأخ في الله أو الأخت في الله. ترى فلانا في المدرسة أو في الجامعة أو في العمل
تشكلت علاقة صحبة بينه وبين فلان، هي تشكلت علاقة صحبة وزمالة بينها وبين فلانة، سرعان ما ترى أحدهما ينقض على الآخر، يغدر به، يمكر به، وهي ربما تمكر بها. كم من صاحبة تزوجت زوج صاحبتها، وكم من صاحب مكر بصاحبه فأخذ ماله ولعب عليه وفعل كل ذلك لأنهم قالوا: من لم يخف الله خف منه، ولا تخف ممن يخاف الله تعالى، لأن الذي يخاف الله تعالى يخاف أن يتصرف معك تصرفا يعلم أنه مسؤول عنه بين يدي الله عز وجل، ليس من أجل أن لا يعامل بمثله في الدنيا، لا، من أجل أن لا يؤاخذ عليه يوم القيامة. ذلك اليوم هو الذي نقف فيه بين يدي الله عز وجل فنسأل عن الصغيرة والكبيرة، لا بل عن مثاقيل الذر. من منا لم يحفظ قول الله تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الصاحب أو الصاحبة، الصديق أو الصديقة، أتكلم للشباب والفتيات، للرجال والنساء على حد سواء، هؤلاء ما خافوا الله تبارك وتعالى، لذلك ماذا ننتظر منهم؟ لا يمكن، لا، كما قال سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام: كما أنه لا يجنى من الشوك العنب، كذلك لا ينزل الفجار منازل الأبرار. فنحن كيف ننتظر الخير من إنسان لا يخاف الله، لا يحب الله، لا يفكر بالله ولا بيوم الله يوم القيامة؟ كيف ننتظر منهم خيرا؟ وإنما عندما نبحث عن الجوهر عند الجوهرجي، أو عن اللؤلؤ عند بائع اللؤلؤ، سنجده هناك، وسنجد عند أولياء الله الإخوان الصالحين الطيبين المؤمنين، والأخوات الصالحات الطيبات المباركات، الذين ننتفع بهم وينتفعون بنا في الدنيا وفي الدار الآخرة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.